خلصت المحاضرة، ماني بقى فوت، ماني بقى فوت. ايه هيك هيك ناوي تفوت؟ من كل عقلك تفوت؟ إذا هيك ناوي تفوت. انه ما في صباح الخير، ما في مرحبا، ما في اهلين، غمزوا كمان. ايه صاحبك لانه هو. صباح الخير استاذ، فيني استاذ؟ استاذ لك صف سابع، انت صف سابع، لك لك هات شغله شغله شغله، خلص صباح الخير وفوت، يلا. صباح الخير. مستعجل مستعجل مستعجل، يلا فوت، يلا لا تخليني ارد عليك، لا تاخذ اذن بالدخول، فوت فورا مثل الكرة مشان يطلعك. فوت برواق، خليك كاريزما، خليك شخص طبيعي، يلا. صباح الخير دكتور، فيني فوت من بعد اذنك؟ فيني فوت من بعد هيك؟ انه هلا انت القوي، انه انت صوتك تخين، انت زلمه، انت هلا زلمه انت، برافو، يلا يلا فوت على القاعه. مرحبا دكتور، كيفك، شو اخبارك؟ ان شاء الله تمام. اذا الحمد لله. افتح معه حديث، يعني هو مدور على نقاشك ولا مدور عليك كلك على بعضك السنة. يعني كل مرة بفوت وبتقلع، لازم اخذه بالعبطة، كل مرة بيباغتني فورا، لازم المرة انا باغته مو يباغتني. مرحبا دكتور، شلونك، شو اخبارك؟ ان شاء الله تمام، كيف العيلة، كيف الاولاد؟ يعني ما تحكي رفيقك طيب؟ يعني انت متخيل تقول له هذا الحكي، يعني مو بس رح تتقلع، رح تتقلع ورح تنزلي كمان. يا الله يا الله، مش قد لك بقى لحق، خلصت المحاضرة، ماني بقى فوت، ماني بقى فوت.